عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. عنوان محاضره النهارده هيكون هاو تو ريد اوردر فلو، او ازاي تقرا الاوردر فلو بتاع الماركت، وبناء على ده تقدر تتوقع الحركه اللي جايه للسعر ومنها تقدر تتريد بشكل فعال. طبعا محاضره النهارده مختصه بالبرايس اكشن بتاع يوم 12/3/2026. طيب، قبل افتتاح السوق الامريكي ب 10 دقائق بعت الصوره دي على التليجرام ولفت انتباه الموجودين للسيل سايد اللي موجود هنا، الباي سايد اللي موجود هنا، الباي سايد اللي موجود هنا، بناء على ال5 مينت شارت للناسداك. طبعا بناء على التحليل الاسبوعي اللي انا منزله هتفهم كويس ان انا كل التحيزات بتاعتي بيرش، ولكن ده مش معناه ان انا ما اقدرش اتريد البولش كونديشن او الحاله الايجابيه حتى لو انا التحيز بتاعي بيرش. ده بكل بساطه لان انا عندي موديلز كتير بستخدمها على الشارت بتقدر تديني اكس راي فيو للبولش كونديشن وللبيرش كونديشن. لذلك انا كان كل تركيزي ان انا اشوف السعر بينزل ياخد السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ومن بعدها اشوف السعر بيوفر لي بولش سيت اب. طبعا دي كانت الانيشال ايديا او دي كانت الفكره الاوليه قبل افتتاح السوق الامريكي، وده اللي انا حابب اوضحه لان اثناء افتتاح السوق الامريكي محدش فينا بيكون عارف السوق هيتحرك فين، ولكن دايما بيكون عندي ليفلز او مستويات السعر هيتحرك لها بنسبه 90%. لذلك انا بحدد المستويات دي وببتدي اشوف الماركت هيتعامل معاها ازاي. لذلك خليني انزل على ال1 مينت تايم فريم عشان ابتدي اوضح لك السوق الامريكي افتتح ازاي. لو تاخد بالك انا عندي هنا السي ار تي هاي بالشكل اللي انت شايفه ده، ودي الشمعه اللي افتتح فيها السوق الامريكي. طبعا لحد يومنا النهارده بتجيني اسئله كتير، امتى ممكن السعر ما يسحبليش السي ار تي هاي ويتحرك للسي ار تي لو من غير ما السعر يسحب القمه اللي موجوده هنا؟ وده الشيء اللي انت هتتعلمه النهارده. طبعا زي ما انت شايف السعر اثناء افتتاح السوق الامريكي صعد، عمل بامب للهاي اللي موجود هنا، ومن بعدها السعر نزل بالشكل اللي انت شايفه ده. الشمعه اللي بعدها افتتحت، نزلت خدت القاع اللي موجود هنا، ومن بعدها السعر صعد بشكل اجريسيف للاعلى وعمل تيكينج او عمل بامب للهاي اللي موجود هنا مره ثانيه. ولكن خليني اعمل لك زوم على المنطقه اللي موجوده هنا في البرايس اكشن بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا زي ما انت شايف هنا اثناء افتتاح السوق الامريكي بعد ما السعر صعد وعمل بامب للهاي اللي موجود هنا وعمل ديكلاين للاسفل، السعر رجع يصعد للاعلى، خد القمه اللي موجوده هنا مره ثانيه. وانس ان السعر خد القمه اللي موجوده هنا، ده بالنسبه لي كان عباره عن تراب او عباره عن فخ. ناس كتير هتبتدي تشوف الجاب اللي موجوده هنا بشكل ايجابي، هتستنى منها صفقات لونج او تاخد صفقات لونج من الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. طبعا اللي هياخد لونج من هنا هيكون باستهداف السي ار تي هاي اللي موجود هنا، لكن مش ده اللي انا كنت بدور عليه. كل اللي انا كنت بدور عليه ان انا اخد صفقه شورت من بوزيشن كويس استهدافا للسيل سايد اللي موجود هنا. لذلك لو تاخد بالك انا حصل عندي هنا حاجه اسمها تو ستيجز اوف ديليفري للباي سايد ليكويديتي. يعني وانس ان الماركت كون لي القمه اللي موجوده هنا وعمل ديكلاين وصعد للاعلى، خد القمه اللي موجوده هنا، دي بالنسبه لي كانت ستيج 1 من الباي سايد ديليفري، خصوصا ان الستيج 1 والستيج 2 هما الاثنين حصلوا داخل البرش فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. وانس ان الماركت صعد بالقمه اللي موجوده هنا، خد القمه السابقه، دي بالنسبه لي كانت ستيج 1. الشمعه اللي بعديها صعدت بالمنظر اللي انت شايفه ده، خدت القمه او السوينج هاي اللي موجود هنا، ده بالنسبه لي كان ستيج 2. وانس ان انا شفت الماركت عمل التو ستيجز اوف ديليفري، خد القمه دي مره، خد القمه اللي بعديها مره، هم دول التو ستيجز. الشمعه دي اغلقت. طبعا الشمعه اللي موجوده هنا بتوقيت السوق كانت الساعه 9:38 دقيقة. وانس ان الشمعة دي عملت كلوز على الوضع اللي هي كانت فيه ده بعد ما خدت القمة السابقة والسعر تداول داخل نطاق الفير فاليو جاب السلبية، على طول بعت على جروب التليجرام بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا زي ما انت شايف التوقيت هنا الساعة 3:38 دقيقة، روح افتح الشرط بتاعك وشوف الشمعة دي التوقيت بتاعها كام بناء على ال1 مينت تايم فريم. هتلاقي توقيت الشمعة اللي موجودة هنا هو الساعة 9:38 دقيقة. وانس ان الشمعة دي عملت كلوز على الوضع اللي هي فيه ده، بعت على الجروب 9:33 فير فاليو جاب 1 مينت شارت. لو الماركت قدر يحول الجاب دي الانفرجن، السيل سايد هيكون مستهدف لحركة السعر. طبعا السيل سايد اللي انا بشير اليه هنا دي الجاب الساعة 9:33 دقيقة. لذلك سحب القمة اللي موجودة هنا كستيج 1، سحب القمة اللي موجودة هنا كستيج 2، اغلاق السعر بالمنظر اللي انت شايفه ده، كل ده كان كونفلونس بالنسبه لي ان السعر بيتم تداوله داخل نطاق البيرش فير فاليو جاب. عملنا التو ستيج اوف ديليفري، نسبه ان السعر يصعد للسي ار تي هاي صفر. لذلك كل اللي انا محتاج اشوفه دلوقتي ان السعر يوفر لي انتري من المكان اللي موجود هنا، وبالتحديد عند الجاب اللي موجوده هنا. وانس ان السعر يحولها لانفرجن زي ما انت هتشوف في السلايد اللي بعديها، وانس ان السعر اغلق في الشمعه السوداء اللي موجوده هنا، دي كانت الانتري بتاعتي في الشمعه اللي انا بشير اليها حاليا استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا.
طبعا دي الانتري زي ما انت شايف، وانس ان السعر قلق في الشمعه اللي موجوده هنا، الليميت اوردر بتاعي كان عند الفير فاليو جاب الانفرجن اللي موجوده هنا، والاستهداف السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وبكده ابقى انتهيت من المحاضره، وهسيبك دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.